قدامي منستر دكتور أبي أحمد البرلمان زسمعوا وزروا ملكيتو كاب حزبوي ويانا حرنا تجراي زتوهب مجلسي أمونجو حزبوي ويانا حرنا تجراين من جسيتي بأنست بس حسم مع بريتوريا نتي قبل على تجراي زفت أمزنا ورا كل مداوي جنوسايد أو كبل استفر مع عالم لخاوس مع قوام مقرات تخصيهم يتسمى مع أنت فرام دمت إيت أو كبل بحيل استمزابلون استسددون نبرتينا مربتهم كملسوم مسرح فتح تحتاتنا تنك جمر زعانون استقارتون مسرة المعتاد داقمنا أقلقلوت كملسوم من قلت خويناتن زلاقية فتاتحو انز ملكت بوليتيكاو زتقكايدن داقمهن تزعانو التقراي كجمرن زدنقيقيو انت خونا قن اتخاب قدموون كقارت زينورو مسرة أقلقلوتات بخفال كام مملاسو زحالفهم منجستي إثيوبيا مسرة زعاتو سمع كتكبرك علن منجستي إثيوبيا أو قدمي درادرتي هاجراتنا هجراو تكالاتن بحفشار ما أو قدمي محبرسو على مزعاتو سمعنا بإيدو بمقتاو جبار حداقي بمخانة سمع ترجمنا بزيولو درجان موراد كسر رحت أنيحيو كموسيتو دما سمع بريتوريا بمتحاز كلهم وررت حيلتات كاب حق من قصاو جزءات تقراي أو لعلزي موصوم زيادة خطقن كت أنا خرون يجبر له أبتحتي وررت حيلتات نبر هزبنا من قسيتي بأبزو وافرو من زعت قومن وررت حيلتات بمخنيات من النتوسو أو كبرتاتو تنفيقو يجواني قتلنا له زاقينا مربتو خملس زنورو ما أخلات معقب الزركب هزبنا بسنك من قسيتي بأم بقري حمام تميتن أراويتني هلق له كابز حالي فرما تجارو حدهم وواقي خان مسكان أبجروا والتخلات عتقات بموداون بمعتقن تجراين مهواخي سرح اللون بحافشات حرس من مع بريتوريا وننتخونم قبل على حزب تجراي سلاحته والجنوسايد يقتصر اللون حزب تجراين حزباوي ويانا حرنا تجراين جن سلاحته والجنوسايد أبز قتصر اللوز اللوان وننتخونم كلهم تجمعات بمسرحة تسمع خفتحوك أو تسويس جبر كلنا فتصمم بتعجزتي وجحت أبحان تجوارا والنتوخ محتصون وتصاني حميهم انت خونا جنا من جسيتي بأو كندز حلفي أكلون دنجاجتات تسمع تجزأ أخوينهم زعتو سمع زفتصم بانس أرونا تسمع عبز فرسو تجوارات تسمي ديركب بمسرة تسمع خملاس جباء حجاوي سبنت زباوي ويانا حرنا تجراي نابترا تكنيكاو قدايا توريدون منفس تسمع خزر رقص انحمن قسي إثيوبيا كاب قربا اوان نزر ما بوتا دراون سبيلين مرار حقوق بيلو ابلع تجراي كالي اتفاقات مفتسامة مش بشاب كم زرلو بزرقا قصو فقراتاتن نايت ألما بروباغاندان تسمي ديركم مغصل تازد ما قدما ميستر دكتور أبي أحمد 10 شمونتا تقمتي خلتا شحن 10 شمونتنا متمرت هابتي توكال تجراي زي ولو بيت مخري إثيوبيا غريوم نسمع بريتوريا ملكيتهم وبزهاو مبرهيم سممع بريتوريا منجو حزباوي ويانا حرنا تجراي منجست فيدرال انستفتصم خوين نهارلوم كابتي تكالاو مسروحو صيوم نامناي والقسبات دردرن فيرمان زوسدلو اغبابيو يتم قدماي ميسترز ولدت نهارلو زحقفت يبلت يلوم بمثال زينورو سبا سممع بريتوريا يفصمنا بلو يحتنو لو كلو تزاريوم إذا قلال صامن قسيتي بأن سممع بريتوريا كم ناي سلام مسرح زي كونس كمت أو تخارتا جنوسايد تقراي تكمل له خمزلو كل أبيلو زر أخوين اللو برقص أبتدردرن فيرمان استساتفو من قس تقراي له أخستوها ومتهم ستقصون كال أوتن والكسوات يوم انت خونا قنت سممع زفرم سوات وكيلة الأخزهاوم أكال كوينم دا أمبر سوانا تسمع خوينهم كم زي كونه بعلم كابتم قدما ميسر كونه كاب زخونه يكون سب زخوله يكونن اتحققنا يتزقربوم سلا بقلواطو خوينو تهصان كابتاده بمحداق وانا زي بلون خوون زغور زلو بعلم يكون نسوم زمرحو منقس مخانو كل خفلت يقبوم بحفشان ما سممع بريتوريا خر ازقبوم ان من فرمو ويون ان من انتاي بلو زي كونس أبت سنة زلون عيسم معنى تبتات تفتصمون بدو يتفتصمون بزبل منصريو بوغان هزباوي ويانا حرنا تقراي كون هزب تقراي اسم بريتوريا ترقاقي مملعلوم بقدما ميستر دكتور أبي أحمد كم زدن صوم بمقلاط نصاوعي السلام هزب تقراي نمكو نصاب تفتينيو
انت خونا جنت الترقاقامي تاوي عيتام نوسوكف معالتي بتقيت حمام تميتن اراويتن زهالق زلو هزبي نمدحانيو كابزوتو ساخوين قدماي ميستر دكتور ابي احمد نتي عالم زسكح حلو خساب حزوون كلهم عينت جمنات انصار سو او نستفصملو مخانو زمسكرلوم حمش عمت زغصره جنوسايد تግራይ عين كاب دوناي كلت ورخ خويناتي بموال كقاللو فتينم يوم ابتنا عمتات زلقن حزوون بسنك منغسي ኢትዮጵያ نتسمع زي متغوارو سعيو زقص زلون جنوسايد تግራይ اب حزبنا زبصحن زبصح زلون موتن حسار مكران حلنان زلون واغا هيودك سبات زغنازبن بزخون يخون ملكئي خمز خقالل يخلن زرباتهم قدماي مينستر جن كساب كنديناي بموتن سقاين حزب تግራይ يباچو خمزلون بحلوف طفات نسحا خمزي ولو من زملاختيو كمودبن حزبن اتمنጻጻሪ جنوسايد تግራይ غيروم زقرو كينات ولغاون انتخونم ابانا زبصحب زخون يخون حزب خدغم سلازين دلي ططو كبلن سلاماو مفتح خركبن يغبا نبل كالي ابت بارلاما كابز سمعو زربام قدم مراخ مسكب كم زبحال او كندم مسرت تسممع استمزاولون استسددوا وغناتنا مربتهم مملاس ጉዳይ ሪፈረንደም ቀዳምነት በመሃብ ዘሃወ መብርሂ መሬት ትግራይን ምቁራስን ትግራይን ምድኻምን ዘሎም ህንጥይነት ዘመላኸተዩ መንግስት ኢትዮጵያ ወረርታ ኃይልታት በመዕጣቀን በመውፋርን ከመውን አባይት ህዝብና በሰፈርት በመውራርን ዲሞግራፊ ናይ ምቅያር ስራሕ ሰርሕ በመጽናሕ ካብ ሕገ መንግስታዊ ስርዓት ወጻኢ መሬትን ህዝብን ትግራይን ምቁራስን ምብትታን ዝገብሮ ዘለጉያ ፍጹም ተቀባልነት ከም ዘይውሉ ፈታውን ጸላአን ክፈልጥ ይግባ بحافشا زربا قدماي مستر دكتور ابي احمد مقصلتاتي بوتادراون سيفيلن مرحت منغسي ኢትዮጵያ ወልዕል ህዝብን ተካላትን ትግራይ ክነዝሑ ወጽንሑ ጸለመን ምፍራሕን ኮይኑ መንግስቲ ኢትዮጵያ ነትስምምዕ ከም ዘይግዛእ በዕልዝ ገለጽሉ መድረኽ እዩ በዛ አጋጣሚ ክንገልጾ እንደሊ መንግስቲ ኢትዮጵያ ጽሕተር ዘሎ खाሊእ ዙር ኩናት ሓደጎ በኩሉ ገጽ ብጣዕሚ ዝኸፈአ ስለ ዝኸውን باغو تطو كبل كل زملكتو اجام خواصا يغبا نبل زباوي ويانا حرنت تግራይ سممع بريتورا زفرس كايدا منغسي ኢትዮጵያ خرمن كيدت سممع خغمغمن ادرادرتا هغراتن اهغراوت كلاتن ግልጽ ጻውዒት ከቅርብ ጸኒሕዩ ማሕበረሰብ ዓለም ክፈልጦ ዝግባእ ስምምዕ ካብ ዝኾነ ይኹን እዋን ላዕሊ ኣብ ከቢድ ሓደጋ ኣትዩ ምህላው እዩ ሕዝቡን ህዝባዊ ወያና ሓርነት ትግራይን ህዝብ ትግራይን ኣብ ሰላም ካብ ዘሎ መትከላው እምነት ብምውጋዝ ኣደራደርቲ ኣካላትን ኣህጉራዊት ካላትን ዘብ ሓደጋ ወዲቁ ዘሎ ስምምዕ ንምድሓን ብህጹጽ ፓነል ሕብረት ኣፍሪካ ክጽውዓን ህሉ ኩነታት ክግምግምን እጃሞም ክዋጽኡ ደጊምና ጻውዒትና ነቕርብ ዘለዓለማዊ ዝኽርን ክብርን ንስዋኣትና ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ይስራ ጥቅምቲ 2018 ዓመተ ምህረት مقلب